شلون شفت الدنيا استاذ جبار؟ الدنيا محطات، واحنا صاعدين بقطار ونمر بيها، فيها محطة حلوة، محطة مو حلوة، محطة مؤلمة. ضجت لين غادرتها؟ الدنيا ولايات، كنت صغير. زين. وما كنت تدري، كنا صغار على النيات، وكانوا يحجون وما صدق، يقولون الدنيا ولايات، فيها ولاية تلمك ساعة ولاية تلمك ساعات، وقالوا تكبر وتظل حاير ما تدري بيا ديرة تبات. الله. وتظل ناعور وشحماية وتنام بدارك شمات، ومن تكبر وقتك يتبدل وتدور ايامك دورات، تلقى الحبك صاير ضدك واللي يشبق ضحكاتك مات.